الا كنتي من الناس اللي تيحفظوا لي زيكريتور بلا ما يعرفوا علاش دار كل كونط بالضبط، فراك في احسن فيديو تقدر تشوفه. في المسيره الدراسيه كديزيكونوميست ضروري ما نقراو لا كونطابيليتي، تنقراو لا كونطابيليتي جينيرال دو فوا، تنقراو لا كونطابيليتي دي سوسيتي، لا كونطابيليتي ابروفوندي انسي دو سويت. فهاد لي مواتير اللي شبعانين كالكول خاصنا في الاخر نتخادوي مجموعه دي زوبيراسيون اللي تيوقعوا لي زيكريتور كونطابل. في هاد الفيديو غنحاولوا نشرحوا الميكانيزم باش يداروا لي زيكريتور كونطابل. اللي خاصك تعرف كو دوك لي زيكريتور اللي تنديرو كل نهار هما اللي تيمكنونا نصايبو لي زيتا سانتيز في الاخر ديال كل اكزرسيس. وواحد من دوك لي زيتا سانتيز هو البيلون. دونك خاص تعرف فوقاش كل كلاس اوغمونطا لا فالور ديالها وفوقاش ديمينيو لا فالور ديالها. كقاعده لي كلاس اللي تيتاوغمونطاو الا حطيتيهم في الديبي هما لا كلاس 2 3 51 تريزوري اكتيف وخلاص لي شارج في لا كلاس 6. اما بالنسبه لي كلاس اللي تيتاوغمونطاو ملي تيكونوا في كريدي هما لا كلاس 1 لا كلاس 4 و تريزوري باسيف 55 وخلاص لي برودوي في لا كلاس 7. الا لاحظتي كاع لي كلاس اللي على اليسار البيلون بين قوسين لاكتيف باش ناوغمونطيوهم تنكتبوهم على اليسار اي ديبي، وكاع لي كلاس اللي في اليمين البيلون بين قوسين الباسيف باش ناوغمونطيوهم تنحطوهم في اليمين ليكريتور اي الكريدي. وخلاص لا بغيتي ديمينيو شي كلاس اديرها في العكس ديال فين كتزاد. غنعطيو دي زيكزامبل ديال لي زوبيراسيون باش نفهمو مزيان. اول اوبيراسيون vente de marchandises à crédit 100 000 dirhams hors taxe TVA 20%. فهاد لوبيراسيون كاين فونت دونك برودوي بور لونتربريز و لي برودوي كيما قلنا دايما كنديروهم في الكريدي. دونك نكتبو vente de marchandises montant 100 000 dirhams. ندوزو لتاني اليمون في هاد لوبيراسيون هو لا TVA taxe sur la valeur ajoutée. اللي خاصك تعرف كو لا TVA هي دات بالنسبه لونتربريز اللي خاص تخلصها للدوله يا اما مونسيالمون ولا تريمستريالمون على حساب الشيفر دافير د كل انتربريز. دونك هاد TVA هي واحد دات ا كور تيرم كي نو ديباس با ان نون. وفين تيكونوا لي دات ا كور تيرم في لو باسيف سيركولون لا كلاس 4. الا قلبنا في لا كلاس 4 غنلقاو لو كونت ايتا TVA فاكتوري 44.55. دابا السؤال اللي تيطرح هو واش انديبيتاو هاد الكونت ولا انكريديتاو. الجواب هو باش نقدو نزيدو لا فالور نتاع لا كلاس 4 خاص نكريديتاوه. لا كلاس 4 جات في اليمين البيلون دونك نحطوها في اليمين بين قوسين الكريدي باش تزاد لا فالور ديالها. هادشي شرحت لك كيفاش. اما راه باينه TVA فاكتوري غتمشي اوتوماتيكمون مع الفونت حيت راه ديما تنبيعو بالتتاس. بقات لينا دابا في لوبيراسيون غاديك اكريدي c'est-à-dire que les créances de l'entreprise à court terme غادي تزادو حيت باعت باكريدي. وفين كاينين في البيلون هاد لي كريونس ا كور تيرم كاينين في لاكتيف سيركولون لا كلاس 3. وفي هاد الكا نتاع فونت اكريدي غنستعملو لو كونت كليون 34.21. واش نديروه في الديبي ولا الكريدي؟ نديروه في الديبي حيت لا كلاس 3 جات في اليسار د البيلون في الاكتيف وباش نزيدو لا فالور ديالها غنحطوها في اليسار نيت دونك غنحطوها في الديبي ديكريتور. و ليكريتور ديالنا واجده. يقد يجيك شي صعيب في الاول مي راه مع الوقت غتولي طير فيه. نزيدو اوبيراسيون واحده اخرى باش نفهمو اكثر. لوبيراسيون هي دوتاسيون دامورتيسمون دو ماتيريال اي اوتياج دو 20000 درهم. الدوتاسيون هي شارج بالنسبه لونتربريز دونك لا كلاس 6 وكي دي شارج دي اوتوماتيكمون ديبي. من بعد تندوزو معاها امورتيسمون دو ماتيريال اي اوتياج في الكريدي او لا كلاس 2 في الكريدي. دونك نقصنا لا فالور دي زيموبيليزاسيون نقصناها. السؤال هو علاش؟ حيت لامورتيسمون هو واحد لا ديبريسياسيون دو لاكتيف ايموبيليزي c'est-à-dire que la valeur des immobilisations نقصات وباش نقصوها كونطابلومون تنديروها في اليمين الكريدي بويسك هي كاينه في اليسار البيان في لاكتيف. يجي دابا شي واحد يقول لي سوبوزون درنا اوبيراسيون وحده في اكزرسيس باغ اكزومبل هي هاد الاخرانيه ديال لامورتيسمون دونك لا فالور د لاكتيف نقصات الوغ كو الباسيف لا. وحنا تنعرفوا كو ديما لاكتيف تيساوي الباسيف. الا جاك هاد السؤال في بالك غنقول لك تبارك الله عليك كاين وبجهد. كما تنعرفوا في الاخر كل اكزرسيس تنحسبوا الريزلطات ديال الاكزرسيس اللي هي لونسومبل دي برودوي بين قوسين لا كلاس 7 موان لونسومبل دي شارج بين قوسين لا كلاس 6. في هاد الكا ديالنا واش عندنا دي برودوي؟ لا دونك لي برودوي ايغال زيرو. واش عندنا دي شارج؟ دوتاسيون دامورتيسمون اللي هي 20000. alors 0 moins 20000 égale moins 20000. Donc
عندنا ريزولتا ديفيسيتير دو 20000. الا قلبتي مزيان في لا كلاس 1 غتلقى واحد الكونط ريزولتا د ليكزيرسيس 11.99. هي فين تنحطو الريزولتا موان 20000. دونك حتى الباسيف ينقص 20000 وحنا عندنا ليغاليتي ما بين لاكتيف والباسيف. المهم الفيديو ديالنا سالا. الا عجبك هذا الكونتوني وبغيتي نزيد فيديوهات اكثر ما تنساش تخلي لايك وكومونتير ورحمه الوالدين غير في نفسك تتعني لي بزاف. شكرا.